صباح الخير على حبايبي الحلوين. اهلا بيكم في معلومه جديده مع موما على الماشي علشان ما ننساش. ايه معلومه النهارده يا موما؟ النهارده هنتكلم ازاي نفرق بين التاء المفتوحه والهاء المربوطه والتاء المربوطه. ناخد التاء المفتوحه الاول. التاء المفتوحه تنطق تاء عند الوصل وعند الوقف، زي كلمه بيت، بنت، حوت، عنكبوت، كتكوت. في كل الاحوال تنطق تاء. الهاء المربوطه تنطق هاء. الهاء خلي بالك هاء مربوطة بدون نقط، تنطق هاء عند الوصل وعند الوقف، زي كلمة منبه، انتبه، وجه. نيجي بقى للتاء المربوطة. التاء المربوطة بقى دي بقى تنطق تاء عند الوصل وهاء عند الوقف. بمعنى ايه؟ يعني لو قلت ذهبت إلى المدرسة تي، بقت تاء مربوطة مكسورة. تمام. هذه شجرة مثمرة موصولة أصبحت تاء. طب نجيب شجرة لوحدها هتبقى إيه؟ شجرة، نطقت هاء. مدرسة هاء، لاعبة هاء. تمام. خلي بالك، لو انت المعلومة جديدة عليك اكتب لي، واكتب لي لو فهمت المعلومة كويس. وما تنساش تشير وتفعل الجرس علشان كل جديد يجي لك أول بأول. أشوفكم على خير إن شاء الله، يا رب نكون بنستفيد، وإن شاء الله سهل عليكم بإذن الله. سلام عليكم.